السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناه. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم جيده باذن الله. اليوم الفيديو ديالنا غادي يكون بعيد واحد شويه عن الطبخ. اليوم غادي نشارك معكم واحد لو لاكسيون، حيت مشيت الاكسيون هكا يعني هذه مده ما مشينا له من النهار اللي بدا هذا الوباء هذا. مشيت درت فيه واحد الدوره مادام يعني هكا بغيت ديكوراسيون، حيت ما قدنيش الوقت باش ندير اون كوموند على علي اكسبريس وما غاديش يوصلني يعني في الوقت، ولهذا مشيت خديت هكا بعض الاشياء يعني باش ندير واحد الديكوراسيون اللي يعني بسيطه ديال العيد. وهنايا بغيت نشارك معكم المسائل اللي خديتهم، وصراحه يعني في اكسيون ما لقيتش شي جديد، يعني كي الحوايج اللي كانوا قبل هما اللي كاينين، ما داروش شي حاجه جديده. هنا غادي نبدي معكم. خديت هاد لي زيتيكات هادو، الثمن ديالهم 99 سنتيم هادو. هنا فيهم ان طامبون يعني وتكتبوا شنو بغيتو. هنا خديت لو فيلم اليمونتير، خديت هاد الكوبال، وخديت كذلك الالومنيوم. كانوا هادو هما التوالا اللي خديتهم، ما عرفتش كاع لي زاكسيون هكا ولا غير هذا، يعني ما كاينش المسائل بزاف. خديت هاد لي غوبلي هادو اللي عجبوني اللون ديالهم هكا يعني في الاسود. هادو الثمن ديالهم هاد لي غوبلي هادو 65 سنتيم. وهنايا خديت هاد لي غيرلوند هكا، خديت زوج يعني كيكونوا ديجا فيهم هاد الثقوب هنايا. انا هنايا بغيت نزيد فيهم واحد الحروف نقطعهم نكتبهم في شي ورقه ونلصقهم هنايا باش نكتب عيد مبارك. عجبوني هاد هكا يعني فيهم الالوان، كاين الخضر وكاين الاسود، انا غادي نستعمل الاسود. فيهم حتى هاد الخيط هذا الثاني ما حكرتلوش، ما فيهش، ما لقيتش فيه. هادو الثمن ديالهم تاع لي غيرلوند، هادو الثمن ديالهم ديال وحده 98 سنتيم. وخديت هاد لي بواط هادو اللي صراحه كينفعوا في الكوزينه بزاف، كان عندي بهم الكبار وعندي الصغار. دابا خديت زوج بهاد الكريستال هكا. وهنايا خديت هاد العسل هادي هكا. خديت هاد النيطوايون هذا اللي كيكون ملتي سيرفاس، هذا اول مره غادي نجربو. خديت هاد لي كيندر هكا باش بغيت نضيفهم في لي ساشي ديال لي بونبون. وهنايا خديت هاد لي روبون، بغيت هاد الخيط الاسود باش هو اللي غادي نلصق به هادوك لي غيرلوند. وصافي يعني هادو هما المشتريات اللي خديت من اكسو، ماشي شي حاجه اللي هي كثيره، ولكن يعني قلت هكا نتقاسمهم معكم باش نعطيكم افكار يعني كيفاش غادي ندير لا ديكوراسيون ديال العيد. وهنايا بغيت نشارك معكم واحد لو بون بلون اللي راه دايراتو سيا. دايرين تخفيضات في الملابس، يعني راه توصل حتى 70% الا كنتم مهتمين، يعني للملابس للاطفال للكبار وحتى يعني للنساء والرجال. يعني دايرين بحال هكا هاد لي السراول هادو راهم 50%. كان الثمن ديالو يدير 20 اورو، راهم دايرين فيه 50%. هاد السروال هذا حتى هذا نفس الشيء نفس الثمن. هاد السراول بثلاثه يعني كانوا يديروا 20 اورو، وراهم ردوهم 50% ولاو يديروا 10 اورو. كاين هكا تريكويات دومي مانش،
هي الكسوه ديال الصيف اللي راهم دايرين فيها يعني غير 30%، الاغلبيه دايرين فيها 30%، ولكن الكسوه ديال المشطه راهم دايرين فيها حتى 70% الا كنتو باغيين توجدوا يعني الدخول المدرسي. قلت هكا نشارك معكم الكسوه الا كنتم مهتمين باش تجيبوا الكسوه ديال العيد. هذا النوع هذا ديال الكساوي هكا اللي كيكون يعني عندهم هكا لي لونغ مونش دايرين فيهم 70%. صافي هذه هي الكسوه اللي بغيت نشارك معكم. وهنايا غادي نمروا باش نديروا تحضيرات العيد والديكوراسيون. وهنايا باش غادي نزين هاد لي غيرلاند هادو، هنايا خديت ورقه بيضاء عاديه وترصيت فيها هكا دي سيركل وقطعتهم بالمقص، ومن بعد كتبت عيد مبارك، ومن بعد غادي نلصقهم في هاد لي غيرلاند. انا هنا بغيت ناخذ بهم بزوج يعني نفس هاد الموديل هذا، يعني بغيت هاد اللي كيكونوا هكا مخطين. ومن بعد غادي نلصقهم بلاكول. هاد الحروف غادي نديرهم هنا في الوسط ونلصقهم بلاكول، يعني طريقه سهله باش هكا الواحد يعني نديكوري ويكون بطريقه سهله وغير مكلفه. كنوصلوا هكا حتى نساليو هاد الحروف ديالنا. هنايا من بعد ما لصقت هذوك الحروف، هنايا مشيت ودرت خرجت هذه من لامبريمونط، عجبتني هاد التصويره هذه مكتوبه فيها هكا عيد مبارك، درت لها كابتور ديكرون وخرجتها من لامبريمونط، يعني كتعدلوا لا طاي اللي بغيتوها، كتحيدوا هذوك الزوائد اللي كيكونوا كتخرجوها. وهنايا كاين كتلقاو بحال هادو كيكونوا يعني غراتوي، كتليشارجيوهم وتخرجوهم بلا لامبريمونط. انا هادو بغيت نقطعهم باش نلصقهم في هاد لي زيتيكات هادو اللي شريتهم من اكسيون ديال لي كادو. هاد التصويره اللي درتها من الكابتور ديكرون يعني عطات هاد الشكل هذا. وهنايا هادوك لي زيتيكات يعني عطاو هذا الشكل هذا كذلك. يعني تيجي المنظر ديالهم هكا زوين، وكيلقى مرخص على ديال الي اكسبريس. وهنايا كانوا بقاو لي هاد لي بوات شاركتهم معكم العام اللي داز، بقاو لي ديال الي اكسبريس، يعني كيكونوا هكا موجودين مكتوبه فيه عيد مبارك. انا هاد لي بوط هادو كريتهم يعني هكا باش ندير فيهم الفلوس ديال العيديه وصايي. كيجي المنظر ديالهم هكا، ومن بعد كنديروا فيهم الفلوس، عاد كان فيهم هاد الخيوط هادو باش نبلعوهم. وهنايا غادي نمر باش نغلف لي كادو. وبغيت نشارك معكم هاد الهميزه هاد اللي كاينه في لي فونط بريفي ولا كنتو مهتمين، يعني كتكومانديو هكا واحد لابونمون تاع فري اللي كتخلصوا فيه 20 اورو في الشهر، ولا كنتو مع فري كتخلصوا 16 اورو، وكيعطوكم ان بورطابل يعني باطل كتكون اوفر. راه لحد الساعه كاين واحد لوفر اللي غادي نخلي لكم لو لين ديالها في لو بار دانفو. وهنايا بالنسبه للكادو الزواج كاين هاد لي باكوكان
هاد لي باكوغان هادو اللي كانوا يعني في كارفور دايرينهم برومو في راس العام، تما اللي كنت شريتهم. وبالنسبه للكادو الثالث يعني هو هاد لو كاسك اللي خديته من اكسيون، يمكن الثمن ديالو 14 اورو، لي كاسك جيمنج. والان غادي نمر باش نغلفهم. وحتى هادو كنت خديتهم من نوز، هادو كنت خديتهم في شهر زوج، كان الثمن ديالهم 2 اورو و 49. هنايا عدلت هاد لي ساشي هادو ديال لي بونبون هكا. هاد لي ساشي تيتباعوا هكا موجودين ديال الحلوى، فيهم هادو باش كيتسدوا، كيتباعوا في عند لي بازار ديال الشينوا، تما غادي تلقاوهم. والثمن ديالهم راه رخيص، ما واصلينش اورو واحد، ما واصلينهاش. هنايا درت هكا كيندر سوربريز، درت سنيكرز، درت كيندر كذلك، درت هكا في لي بروشيت، درت الحلوى. ودرت هادو الزماره خديتهم من اكسيون. وصافي يعني عدلت هكا دي بتي ساشي. وهذه هي النتيجه اللي حصلت عليها مع هذوك الحروف اللي لصقتهم. كيجيو بهذا الشكل هذا. وهنايا صاوبت هاد البوفي هذا اللي ما حطيتش فيه لي غاتو ولا شي حاجه، حتى يعني الصباح ديال العيد وغادي نحطهم. وعاد غادي نزيد ان شاء الله نصايب واحد الكاطو ديال لا كريم. يعني هنا غير وجدت باش يعني تجيني سهله، ونشوف شنو نزيد وشنو غادي نقص. وهنايا حطيت هاد لي كوبلي هادو بهذا الشكل هذا. وهنايا حطيت لي كادو اللي عدلتهم وخليتهم هكا حتى لنهار العيد ان شاء الله، من بعد ما نصليو صلاه العيد. يعني واخا غنسليوها في الدار، ولكن يعني نقوموا بالواجبات ديالنا ونحتفلوا به بحال يعني كل عام. وصافي هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، نتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم. يعني بغيت نشارك معكم هكا افكار بسيطه للتزيين باش نحضروا واحد الطابله ديال العيد، يعني وندخلوا الفرحه في هذه الاجواء هذه. يعني الفيديو ديال اليوم كان الهدف ديالي منه انني كنوجد يعني واحد ديكوراسيون بحوايج بساط اللي نقدروا يعني نشريوهم حدانا او نعدلوهم نصايبوهم حنايا، لان الحاجه اللي كنصايبوها حنا في الدار يعني كتكون دائما عندها واحد القيمه خاصه. يعني ماشي كلشي الناس كتقدر يعني دير لي كوموند او كتعرف دير لي كوموند، ولهذا يعني بغيت نقدم لكم هاد الافكار هادو. نتمنى ان هاد الافكار هادو يكونوا نالوا اعجابكم، ويعني وتجربوهم وتاخذوا منهم ولو يعني حاجه بسيطه. وهنايا غادي نضرب لكم موعد في وصفات فيديوهات وافكار وحدين اخرين باذن الله. الى اللقاء.